3/2013، كتيبة جند الله المام الخاصة لواء الأنصار، اقتحام مدرسة الشرطة، تحضير الشباب إلى داخل البي ام بي. معك معك سيدي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. معك. يلا جند الله جند الله. بكر بكر. حدا يعرف شلون نفتح من جوا؟ تمام، لا شو يلا بيامين يلا بيامين يلا رئيس ضياء يلا قول والله قول والله قول والله يا شباب قول والله. القذيفة نزلت على الستة من وين هي، من عندنا ولا من عندهم؟ يلا احمد يلا احمد. الله اكبر. صلوا على النبي يلا يا شباب قول والله قول والله يا شباب. يا يوسف دعاء ايش صار بالموقف عندك؟ الشباب صاروا 3 4 هناك، طلع لنا قسم بس على المفوتين. دوروا بدك تحطوا لي شو مكان يعني؟ هون ولا هون؟ لك يلا.